الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوان، بعدما تشرفنا بقدوم الضيوف الأكارم نبدأ هذه الحفلة بتلاوة القرآن الكريم، ولذلك أدعو الأخ محمد عبد الباسط أن يأتي أمامنا ويتلو آية من القرآن الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات، وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الضيوف الأكارم وإخواني في الله، إن هذه السلسلة للقاءات الأدبية والثقافية كما بيناه من قبل ترمي إلى تحفيز المطالعة وتنمية ثقافتها وترويج عملية القراءة من خلال دعوة الطلاب إلى تقديم ملخصات ودراسات موضوعية لمواد الكتب المهمة والإنتاجات البارزة للعلماء الندويين بصفة خاصة. وبفضل الله ومنته قد عقد اللقاء الأول من قبل حول أشهر الكتب الإمام الندوي رحمه الله، ماذا خسر العالم بانحطاط المسلمين. واليوم إن النادي العربي يعتز ويفتخر بتنظيم هذا اللقاء في رحاب هذه الدار، وحق لنا أن نقوم بتنظيمه، فإننا اليوم نلتقي في هذه القاعة لنستفيد من الكتابات التي تحتوي على عصارة كتاب قيم صدر حديثا من قلم عميد كلية اللغة العربية التي تشرف على أمور النادي العربي، ألا وهو محاضرات في تاريخ الأدب لفضيلة الشيخ محمد علاء الدين الندوي حفظه الله،
صاحب الخبرة الواسعة في تدريس مادة تاريخ الأدب واللغة. يحتوي هذا الكتاب على 40 محاضرة ألقيت في الجامعة الإسلامية بشانتافورم كيرالا. وهذا الكتاب بإذن الله ستكون إضافة غالية إلى الثروة الدسمة من المجهودات والإسهامات العلمية في حقول اللغة العربية وآدابها، التي ترجع فضلها إلى أبناء ندوة العلماء وخريجيها، ويدين لهم بها طلاب اللغة العربية وآدابها في الهند وخارجها، سواء كانوا من الجامعات العصرية أم من المعاهد الدينية. وإن هذا الكتاب يتدفق بالمعلومات الوافية حول سائر جوانب تاريخ الأدب العربي وعصوره، حتى اعتبره الشيخان الجليلان العلامة محمد الرابع الحسني الندوي والدكتور سعيد العظمي حفظهما الله عملا أدبيا تاريخيا ومرجعا خصبا للمهتمين باللغة العربية وآدابها وتاريخها في كل مكان. وحتى قال الشيخ محمد الرابع حفظه الله عنه: إن المؤلف أدى بهذا الكتاب حق اللغة العربية وآدابها. وأرى بهذه المناسبة أن أذكر غايات المؤلف السامية وأغراضه التي ألقى الضوء عليها قائلا: أردت بهذه المحاضرات تبصير الطلاب وتزويدهم الثقافة العربية وإثارة الذوق الأدبي الكامن فيهم، وتقريبهم إلى جمال الأدب العربي الذي هو طاقة بيد الإسلاميين كي يستخدموها لغاية نبيلة، وليست لنا ولهم غاية سوى رفع كلمة الإسلام. والآن لا أريد أن أحول بينكم وبين المقدمين للملخصات، فأولا أدعو الأخ محمد عبد الواسع أن يقدم أمامنا دراسة موضوعية للكتاب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ومن والاه، أما بعد. معلوم لدينا أن الكتاب الذي نقوم اليوم بتلخيصه هو كتاب الشيخ محمد علاء الدين الندوي حفظه الله ورعاه. أيها الإخوة، إن أردتم أن تعثروا على ما حمل المؤلف على إلقاء هذه المحاضرات، فعليكم أن تقرأوا كلمة تقديرية عن هذا الكتاب الذي شرفه به فضيلة الشيخ الدكتور سعيد العظمي الندوي بشكل موجز، حيث يقول: ومما بعث السرور في نفسي أن أتلقى مجموعة من تاريخ الأدب العربي ألفها الأخ الكريم الأستاذ محمد علاء الدين الندوي، أستاذ الأدب العربي بجامعة ندوة العلماء، كمحاضرات ألقاها في الجامعة الإسلامية في شانتافورم بولاية كيرالا الهند، على دعوة من المسؤولين عنها حول اللغة العربية والأدب العربي. انتهى. ولإلقائه إياها كان المؤلف قد دعي إليها مرتين، مرة عام 27 ثانية عام 16 هنا ينشأ سؤال: أن ما هو الباعث الذي حض المؤلف على تأليف محاضراته بشكل مستقل؟ يقول هو نفسه في كلمة المحاضر، حيث يقول: أحمد الله حمدا يليق بجلال وجهه، وأشكره شكرا يزيد نعمه وعطاءه، أن جعل لي فرصة ثمينة فراغا ملائما بسبب وباء فيروس كورونا، فأزمعت أن أعيد النظر في تلك المحاضرات التي ألقيتها والأخرى التي أعددتها ولم أتمكن من إلقائها، كما أحببت أن أضيف إليها بعض ما بقي حتى تكون المحاضرات مجموعة متكاملة تشمل عصور الأدب العربي كلها من العصر الجاهلي إلى عصر النهضة الحديثة. ومن المناسب أن أقدم إليكم ما جاء بي أمامكم
بدون أن أحول بينكم وبين التلخيص. لقد قدم فيه المؤلف دراسة مهمة وأكمل تاريخ العهد الجاهلي الأدبي من الناحية النثرية والشعرية ومصادرها وروايتها، حتى تم تاريخ العهد الجاهلية بقضية الانتحال في الشعر الجاهلي، وذكر أصالته مع بيان ملخصات أئمة الأدب في الشعر الجاهلي مع بيان منكريه، كما فعل طه حسين في هذا الموضوع. وقد تكاثر عدد المحاضرات في الكتاب حتى بلغ إلى 40 محاضرة حول العصور الثمانية الأدبية من العصر الموسيقي إلى العصر الحديث، وذلك بالترتيب التالي: العهد الجاهلي، العصر الإسلامي، العصر الأموي، العصر العباسي، العصر الأندلسي، العصر الفاطمي، عصر الضعف والانحطاط، العصر الحديث. وتناول هذا البحث حضرة العلامة السيد محمد الرابع الحسني بشكل التفصيل، حيث ذكر الفصول الواردة فيه. كتب حضرة العلامة السيد محمد الرابع الحسني في مقدمة هذا الكتاب بشكل موجز ما يحتوي عليه المؤلف. لقد سرد فيه: أما هذه المحاضرات في تاريخ الأدب العربي فإنها تحتوي على 40 محاضرة. 10 الأولى منها تعالج اللغة العربية، نشأتها ومميزاتها وأهميتها، وكلمة الأدب لغة واصطلاحا، وتاريخ الأدب وفائدته، وأحوال العرب وحياتهم الدينية والخلقية والعقلية في الجاهلية، والنثر والشعر في العصر الجاهلي، ومصادر الشعر الجاهلي ورواياته، وقضية الانتحال في الشعر العربي. والمحاضرة 11 إلى 16 تبحث حول العصر الإسلامي، فتلقي الضوء على الإسلام وأثره في المجتمع العربي وموقفه من الشعر والأدب القرآنية والأدب النبوي وأثر القرآن الكريم والحديث النبوي في الأدب. أما المحاضرة 17 إلى 21 فهي تستعرض العصر الأموي والملامح البارزة للحياة الأموية ومراكز الشعر وبيئاته وأغراضه واتجاهاته ونهضته والكتابة الفنية في العصر الأموي. بينما تبحث المحاضرة 22 منها إلى المحاضرة 27 حول العصر العباسي وأحواله السياسية والاجتماعية والعلمية والثقافية والعقلية واللغة العربية ومدارس النثر الفني والشعر في العصر العباسي وأبطالهما وأساليبهم الأدبية. ثم تستعرض المحاضرة 28 إلى 30 الأدب الأندلسي شعرا ونثرا وتاريخه وملامحه البارزة. وكما أن المحاضرة 31 تبحث حول العصر الفاطمي والحركة الأدبية والثقافية فيه. وإن المحاضرة 32 تتناول بالبحث عن الضعف والانحطاط في الأدب العربي. أما المحاضرة 33 في المحاضرة 40 فإن هذه تستعرض النهضة الأدبية الحديثة وأسبابها ووسائلها، ثم تعالج أسلوب النثر والكتابة باللغة العربية، كما تدرس الشعر العربي المعاصر وأغرازه والشعر المهجري والشعر الحر دراسة نقدية تاريخية. هذا ما تيسر لي من دراسة هذا الكتاب، وأقتصر على هذا البحث الذي لا أدعي فيه الاستيعاب. أخيرا أدعو الله تعالى أن يوفق سماحة الأستاذ لأعمال تعليمية باللغة العربية بمزيد في أيام مستقبلة، والله ولي التوفيق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد ذلك أدعو الأخ محمد عبد الرحمن أن يقدم أمامنا ملخصا للمحاضرة الأولى من الكتاب. لكل طالب 3 دقائق.
الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. رئيس هذه الحفلة المبجل وأحبائي في الله، إني أريد أن ألقي تعريفا وجيزا عن المحاضرة الأولى من 40 محاضرة، ومقالتي تدور حول 3 محاور: نشأة اللغة العربية ومميزاتها وأهميتها. كيف نشأت اللغة العربية؟ نشأت اللغة العربية كما نشأت سائر اللغات التي عرفها البشر، من طريق الإشارة ومحاكاة أصوات الطبيعة، ثم عملت عوامل النمو والتطور حتى نضجت واكتملت. وليس من اليسير أن نعرف الأطوار التي مرت بها اللغة العربية، إلا أنها نشأت في الحجاز ونجد وفي بلاد أخرى. وهنا عوامل نمو اللغة العربية كثيرة، منها الاشتقاق والوضع والتعريب والقلب والنحت والأبدال والترادف والتضاد والاشتراك وصيغ المشاركة والمجاز. ميزات اللغة العربية: الأول، ثروتها اللغوية، هي أدق اللغات تصغيراً لما يقع تحت الحس، وأوسع تعبيراً لما يجول في النفس. والثاني، هي لغة رحبة، هي لغة فتحت صدرها لتراث الإنسانية الخالد ومعارف البشرية الرائعة شرقاً وغرباً، فأصبحت لغة العلم والثقافة ولغة الدين والسياسة. الثالث، هي لغة مهيمنة أخذت هيمنتها وسلطانها على رقعة كبرى من الأرض بالفتوحات الإسلامية، ثم زحزحت لغاتها الأصلية. والخامس، هي لغة عالمية، انتشرت هذه اللغة بقوتها الخاصة وبقوة الإسلام وبفضل القرآن، وبهذا استطاعت أن تكون لغة عالمية. اللغة العربية بعد نزول القرآن: نزل القرآن الكريم بلسان عربي مبين، فهو كتاب الهداية في صورة أدب وبيان. وقد انتشرت اللغة العربية بعد نزول القرآن، وهو كتاب هداية للبشرية جمعاء، فصارت لغة إنسانية. ومن أهم ظواهرها فيما يلي: الأول، قامت اللغة العربية بزحزحة اللغات الوطنية وتمركزت مكانها. والثاني، نزل القرآن الكريم بلغة قريش، فتمت لها السيادة على جميع لهجات العرب. والثالث، صارت لغة عالمية وأوجدت التعاون بين العالمين الشرقي والغربي، فالزاري على هذه اللغة وقد اصطفاها الله لكلامه الرباني، وسماه قرآنا عربيا مبينا متعرض لغضب الله، لأنها اللغة الوحيدة من بين اللغات البشرية. أكتفي بهذه الكلمات، وما توفيقي إلا بالله. وبعد ذلك أدعو الأخ ظهير أحمد أن يقدم أمامنا ملخصا للمحاضرة الثانية والثالثة والرابعة. وبعد ذلك أدعو الأخ أظهر الحق أن يقدم أمامنا الملخص للمحاضرة الخامسة. أظهر الحق. وبعد ذلك أدعو الأخ الطاف الأنصاري ليقدم أمامنا الملخص للمحاضرة السادسة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعقيب موجود؟ أريد أن ألقي أمامكم مقالة وجيزة على موضوع النثر الفني. النثر الفني فهو كلام انتصر ولم يتقيد بقعود الكافية والوزن، وكل كلام لا يكون نظما ولا شعرا فهو نثر. وعندما يتوسع الإنسان في الأدب والعلم ويقرأ ويكتب ويتوسع عقله وتفكيره، يدخل في أقسام أخرى من الأدب، وإذا يكون له مع الشعر نثر فني أيضا. وذلك لأن الإنسان حينما تنجز أفكاره وتتوسع ثقافة العلمية والأدبية، يتوسع نثره وأدبه، فيتزودان بالثقافة والفكر. ومن أنواع النثر الفني الخطاب والوصايا والأمثال والحكم وسجع الكهان. أما الخطابة
فهو فن من فنون النثر، وهي فن المخاطبة الجمهور الذي يعتمد على الإنقاء واستمالة، أو هي كلام بليغ يلقى في جمع من الناس لإقناعهم والاستمالة قلوبهم، بحيث يصغي السامع إلى ما يقول له الخطيب. أما الوصايا فهي القول الصادر عن حكم مجرب أو عن محبوب يوجهه إلى من يحبه لينتفي بها. أما المثل وجمعه الأمثال فهو قول سائر كثيرة وجيزة شبه فيه حال المقول فيه ثانيا بحال المقول فيه أولا. أما الحكم فهي لون بليغ موجز وقول سائر صاعب يصدر عن ذي عقل وتجربة وخبير بصير بالحياة، ويتضمن حكما مسلما في أمر بخير أو نحي عن هذا. أما سجع الكهان فكان التكهن والكهانة ساعية في الجاهلية، وكان يزعم كل كاهن أنه سخر رعي من الجن يسترق له السمع ويستخبر له عن المستقبل، وكان الناس يعتقدون أنه يوحى إليهم. أكتفي بهذه الكلمات. وبعد ذلك أدعو الأخ محمد ثاقب ليقدم أمامنا ملخصا للمحاضرة 7 و8 و9 و10. نحمده ونصلي على رسوله الكريم وبعد. إني أريد أن ألقي عليكم مقالا حول الشعر في العصر الجاهلي وأركانه وأنواعه وانتحاله من المحاضرات. أيها الإخوان، الشعر مأخوذ من الشعور، والشعر تجيش به الصدور وتقذفه الألسن، ولهذا قال حسان بن ثابت حين سمع يصفنه زنبور الساعة بقوله: كأنه ملتف في بردي حبرة شعر ورب الكعبة. ويطلق العرب والشعر على النثر المشجوع المشتمل على الخيال المؤثر في الوجدان. وعلى هذا النحو سموا القرآن شعرا والرسول صلى الله عليه وسلم شاعرا. أما الشعر فهو الكلام الفصيح الموزون المقفى المعبر غالبا عن صور الخيال البديع، ويثير الشعور ويلهب العاطفة. والشعر هو ديوان العرب وسجل وقائعهم وميدان تجاربهم. وقال ابن السلام الجمحي: كان الشعر في الجاهلية ديوان علومه ومنتهى حكمهم، به يأخذون وإليه يصيرون. وقال سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه: كان الشعر علم قوم لم يكن لهم علم أصح منه. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنه: الشعر علم العرب وديوانه. أركان الشعر: الأول التأثير الشديد. هذا الشعر قد يحزننا أو يطربنا أو يعجبنا أو يهوج فينا المشاعر أو يبكينا. الشعر لا يلجأ إلى حجة بل يؤثر في النفس مباشرة. الثاني الخيال الرائع. في هذا الشعر يلجأ الشعراء إلى التشبيه والاستعارة والمجاز، كقول الشاعر: مررت على المروءة وهي تبكي فقلت على ما تنتخب الفتاة، قالت كيف لا أبكي وأهلي جميعا دون خلق الله ماتوا. الثالث اللغة القوية. إن لغة الشعراء وقوتها تمتاز بالخصائص الآتية: الأول تجانس اللفظ والمعنى، والثاني أن يكون اللفظ على قدر المعنى، والثالث أن يكون في اللغة نوع من الموثوق. أنواع الشعر: إن الشعر العربي كله غنائي، وهذا ينقسم إلى أبواب أشهرها الحماس والفقر والنسيب والمديح والهجاء والرثاء والوصف والحكم. خصائص الشعر الجاهلي: الخصائص المعنوية، منها صدق، النزعة الوجداني، البساطة، القول الجامع، والإطالة والاستطراد، الخيال. الخصائص اللفظية: منها متانة التركيب وبلاغة الأداء، الزاهد في المحسنات البديعة، غرابة الألفاظ وجزالتها. وعدة مصادر للشعر الجاهلي، من أهم مصادر الشعر المعلقات، وتسمى المذهبات أيضا، والصمود أو الأقاعد والسبع الطوال، والقصائد العشر. ومن المناسب أن أقول في آخر ما أخذت من محاضرات الأدب العربي مثل ما قال فاخوري:
عن مدى صحة الشعر الجاهلي وعن زيفه وانتحاله. إنه لمن العبث أن نشك في صحة الشعر الجاهلي جملة لمجرد بعض النحل التي أدخله الرواة، كما أنه من السجاجة أن نولي الروايات الشعرية كامل ثقتنا. وكان الشعر العربي محفوظا في صدور العرب تعيه حافظتهم وتنقل ألسنتهم، فأصابه الضياع وواجهوا الخلافات لأسباب كثيرة. هذا ما حمل النقاد على نقد الرواة وتجريح الوضاعين. أكتفي بهذه الكلمات. وبعد ذلك أدعو الأخ محمد نياز أحمد ليقدم دراسته وملخصه، وليستعد محمد سعد بن مبين الحق. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، المحاضرة 11: الإسلام وأثره في المجتمع العربي. مكة وسكان جزيرة العرب قبل الإسلام. ارتد تيار النهضة العربية إلى الحجاز، ولا سيما إلى مكة قبيل الإسلام، لأن مكة يومئذ كانت مثابة العرب بوجود البيت وبكونه مهوى أفئدة العرب، كما كانت معقل العروبة لانعزالها من نفوذ القوى الأجنبية. وكان اليهود يثرب واليمن يشيعون أكل الربا ويدعون أنهم حاملوا التوراة فينشرون تعاليمها غير النقية. وكان المسيحيون ينشرون الأناجيل. وكان شعراء العرب ينتقلون من ماء إلى ماء ومن سوق إلى سوق، ينشدون أشعار العصبية ويلهبون نار العداوة والخلاف بين القبائل. ثم كان أعراب البدو وقد فتك بهم الجهل والجد، ويجابهون الإثم والبغى والفحش وأكل السحت وتعاطي الخمر. وحرم الإسلام جملة الفواحش. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن. وقال: إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان. المحاضرة 12: الأدب القرآني. يجب على دارس اللغة العربية والأدب العربي وتاريخه من المراعاة والاهتمام بالأمور التالية: الأول، دراسة القرآن الكريم ضرورة لتاريخ الأدب العربي، لأنه مظهر الحياة العقلية والحياة الأدبية عند العرب في أواخر القرن السادس المسيحي. الثاني، القرآن الكريم واضح النثر الفني. الثالث، نزل القرآن الكريم منجما في نحو 23 سنة، أسلوبه مقصور عليه. نزل القرآن الكريم بلسان عربي مبين على طريقة أدباء العرب في الأداء والتعبير، ولكن ليست طريقته كالشعر الذي يعتمد على ختم، وليست من النثر المطلق الخالي من جمال التعبير. ومن أهم مميزاتها: الأول، أنها تعمق العقيدة في النفوس المؤمنة لتكون على بصيرة، فالعقيدة هي الركيزة الأولى في الإسلام. الثاني، تأخذ بيد القارئ وتوقظ انتباهه وتجعله دائم التأمل والتتبع لمواقفها والتأثر شخصيتها. الثالث، تتعامل مع النفس البشرية في واقعيتها الكاملة وفي صدق تعبيرها عن مدى تطور الأحداث. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وبعد ذلك أدعو الأخ سعد بن مبين الحق ليقدم ملخصه، وليستعد محمد دانش بعده. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، رئيس الحفل المحترم، أساتذتي الأكارم وإخواني في الله، إنني أريد أن ألقي أمامكم تلخيص المحاضرة 16.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، رئيس الحفل المحترم، أساتذتي الأكارم وإخواني في الله، إنني أريد أن ألقي أمامكم تلخيص المحاضرة 16 الشعر وموقف الإسلام منه. وتدور مقالتي حول 5 محاور، منها تعريف الشعر، أثر الإسلام في الشعر الجاهلي، الأغراض الشعرية في الجاهلية، أسباب قلة الشعر في صدر الإسلام، الأغراض الشعرية في صدر الإسلام. تعريف الشعر: الشعر هو الكلام الفصيح الموزون المقفى غالباً، المعبر عن صور الخيال البديع الذي يثير الوجدان والشعور. الأغراض الشعرية في الجاهلية: كان القبائل في الجاهلية متناحرة، كل قبيلة تتعصب لأفرادها، وكان أكبر قانونهم الأخذ بالأثر، فهو شريعتهم المقدسة. يقول الشاعر متمنيا الحرب كي ينتقم ويهدئ ثائرته، إذ المهرة الشقراء أدرك ظهرها، فشب الإله الحرب بين القبائل. أثر الإسلام في الشعر الجاهلي: فالحق كان الشعر في الجاهلية ديوانهم ومجمع مفاخرهم وسجل مآثرهم، فلما جاء الإسلام صرفهم عن التنافس والتهور والاعتداء، ومنعهم عن التشتت والانفصام، وجعل وظيفة الشعر خدمة للعقيدة والمبادئ الإسلامية. فكان الشاعر مدافعاً عن قبيلته على أساس العصبية الجاهلية: انصر أخاك ظالماً أو مظلوماً. صار في الإسلام جندياً من جنود العقيدة، باذلاً ما وهبه الله من ملكة إبداع القول الجميل. وقال بتحقيق ما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن المؤمن يجاهد بسيفه ولسانه، والذي نفسي بيده لكان ما ترمونهم به لأشد من نضح النبل. يقول الشاعر: جراحات السنان لها التئام، ولا يلتئم ما جرح اللسان. أسباب قلة الشعر في صدر الإسلام: قيل إن الشعر قد ضعف شأنه وسقطت منزلته في الإسلام، ولعل هذا الموقف غير سديد. نعم، قل الشعر وخف إقبال الناس إليه في بداية الأمر، لكن بعد أن تم انتشار الإسلام في جزيرة العرب وخف عبء الجهاد وبدأت الأمصار بالإطمئنان، عادوا في رواية الشعر، وظهر الأثر العظيم للدين الإسلامي في خصائص الشعر الفنية في مختلف النواحي. الأغراض الشعرية في صدر الإسلام: كانت الأغراض الشعرية في الجاهلية نابعة من القيم الجاهلية كالخمر والميسر والحياة البطالة والأخذ بالأثر والاستهتار في الحب. أما الأغراض الشعرية ورسالتها بعد الإسلام فكانت مستمدة من روح الإسلام وتعاليمه الكريمة وآدابه القويمة، وبقيت أغراض شعرية ضمن الحلال والمباحات، مثل المدح والفخر والهجاء والغزل والرثاء والوصف والحماسة والدعوة إلى الإسلام والتحريض على القتال. أكتفي بهذه الكلمات. وبعد ذلك أدعو الأخ محمد دانش ليقدم ملخصه، وليستعد بعده محمد فيضان. نحمدك ونستعين. أما بعد، رئيس الحفل الكريم، سادتي الأفاضل وزملائي في الدروس، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومن سعادة جدي أنني من المشاركين في هذا الحفل الثقافي الكريم، فقد فوض إلي فضيلة الأستاذ الدكتور محمد فرمان الندوي أمر التلخيص للمحاضرة 25 و26 من كتاب محاضرات في تاريخ الأدب العربي لفضيلة الشيخ محمد الدين الندوي، عميد كلية اللغة العربية وآدابها بدار العلوم لندوة العلماء لكنو. ومقالتي تدور حول المحاور الآتية: الأول، تطور اللغة العربية وفشو اللحن في العصر الأباسي. الثاني،
اهتمام اللغة العربية بصيانتها. والثالث دور اللغة. الرابع تطور النثر وأسبابها. الخامس الرسائل والخطابة والتوقيعات والمقامات. تطور اللغة وفشو اللحن. كانت الدولة العباسية في دورها الشباب ممتزجة مع العرب فكريا وحضاريا واجتماعيا، وكان الدين الإسلامي عروة وشيجة ورابطة قوية لهذا الامتزاج، وكان اللغة العربية هي لغة القرآن، فقد أكب على دراستها المعتنقون بالإسلام برغبة أكيدة. هذا من جهة. وجهة أخرى ظاهرة اللحن فاشية وشاعية على ألسنة المستعربين اختلاطا بالعناصر الأجنبية، فقام من أئمة اللغة والبيان لمقاومتها والكوفة، وقصدوا بذلك غايتين: الأول أن يقوموا ألسنتهم ويكتسبوا السليقة اللغوية، والثاني أن يلتقطوا من الأفواه مباشرة. 3 أجيال في العصر الأباسي جمعوا اللغة، منهم على رأسهم أبو عمرو بن علاء وخلف الأحمر وحماد الرابية وغيرهم من أئمة اللغة والبيان والنحو والصرف. اهتمام اللغة العربية بصيانتها. واستمرت حركة ازدهار العلوم اللغوية إلى القرن الرابع الهجري، فقام العلماء بجمع الألفاظ والكلمات، وكتبوا كثيرا من معاجم الألفاظ والمعاني، أمثال بحر الألفاظ لابن فارس، والمعجم هو أول كتاب في اللغة للخليل بن أحمد، وغير ذلك من المعاجم الشتى. دور اللغة العربية. إن اللغة العربية ظلت تنمو وتزدهر وتتسع باتساع الملك والحضارة وانتشار العلم وازدياد الناطقين بها إلى خلافة المتوكل بالله. تطور النثر وأسبابها وخصائصها. ازدهر النثر الفني أو الكتابة الأدبية في العصر الأباسي ازدهارا، وبلغ شأوا بعيدا ما لم يبلغه في عصر من العصور، وامتازت بسعة الخيال وطرافة الأسلوب والتأنق في الألفاظ واستعمال المحسنات البديعة. وبرزت جماعة من الكتاب ممن قاموا بتنميط الألفاظ والبيان وتهذيب القول واصطناع الصور الراعية التي تحدث في النفس ارتياحا واهتزاجا وتبعث فيها بهجة ونشوة. ومثل هذا الأدب يسمى الكتابة الإنشائية. وغالبا ما تمثله الكتابة الفنية في العصر الأباسي هي الرسائل 3: الأول الرسائل الإخوانية التي يكتبها الأصدقاء بعضهم إلى بعض في تهنئة أو تعزية أو شكر أو شفاعة. الثاني الرسائل الأدبية المطولة التي يكتبها البلغاء يسجلون فيها خواطرهم وآراءهم من شؤون الحياة الاجتماعية أو الفكرية أو الأدبية. الثالث الرسائل الديوانية التي يشرفها على تنظيمها وتنسيقها الوزراء الفرص. الكتابة الفنية في العصر الأباسي تنقسم إلى 4 طبقات: الطبقة الأولى إمامها عبد الله بن مقفع، والطبقة الثانية إمامها الجاحظ، والطبقة الثالثة إمامها ابن العميد، والطبقة الرابعة إمامها القاضي الفاضل. ومن خصائصها السجع بجمل قصيرة والتوسع في الخيال والتشبيهات. الخطابة في العصر الأباسي. كان قيام خلافة بني العباس انقلابا خطيرا قلب الأوضاع وحرك مشاعر الناس، فلا بد من الاستعانة بالخطابة لجذب القلوب وكسب الأنصار وتأجيج نار البغض على الدولة الغابرة. كان مؤسس الدولة في مطلع العصر قد أتوا من أصالة الطبع وسلامة الملكة ووضوح اللسان. أنواع الخطابة: الخطابة السياسية، والخطابة الدينية، والخطابة الاجتماعية، خطابة الفتوح، وخطب الوفود. أشهر الخطباء منهم السفاح والمنصور والمهدي والمأمون والرشيد. التوقيعات، وهي فن بليغ من فنون النثر، وهي عبارة موجزة يكتبها الخليفة أو الوزراء في أسفل الكتابة الواردة إليه بإبداء الرأي فيما يرفع إليه من شكوى حال أو طلب نوال. وقد نضج هذا الفن في عصر الأباسي ونبغ فيه كثير من أعلام الكتاب وفحول البلغاء. المقامات، وهي اسم لموضع القيام أو المجلس، واصطلاحا قصة طريفة محلاة بأنواع البديع مشتملة على لفظ رقيق وسجع دقيق تدور حول بطل لغاية من الغايات تعتمد على أسلوب منمق. نشأتها يرجع الفضل إلى من اخترع وأعطاها هذا الاسم، فهو بديع الزمان الهمداني. وأخيرا شكرا جزيلا للقائمين على هذا البرنامج الثقافي العظيم الذي علمني
طريقة التلخيص والعرض الجميل لهذا الموضوع العلمي الجليل. والسلام عليكم ورحمة الله. وبعد ذلك أدعو الأخ محمد فيضان ليقدم ملخصه وليستعد اشتياق أحمد بعده. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد، رئيس الحفل المبجل وإخواني في الله، يسرني ويسعدني ويزيدني فرحة وبهجة أني أقدم أمامكم مقالة وجيزة عنوانها الأدب العربي في عصر الدول المتتابعة. أحوال الدول المتتابعة تعنى بالدول المتتابعة العهود الآتية: العهد الزنكي، العهد الأيوبي، العهد المملوكي، العهد العثماني. الأول العهد الزنكي، ويسمى الدولة الزنكية أو الدولة الأتابكية، والزنكيون لم ينحدروا من أصول عربية، ومع ذلك جعلوا اللغة العربية لغة رسمية في دولتهم، لما أنهم أحبوا هذه اللغة حبا جما. نشطت الحركة العلمية والأدبية والثقافية في عهد الزنكيين، وبالأخص في زمن الملك العادل نور الدين محمود. الثاني العهد الأيوبي، فاق صلاح الدين الأيوبي سلفه الكبير نور الدين الزنكي في الإنفاق على التعليم وإنشاء المدارس في الشام ومصر، حتى أصبحت دمشق في عهده مدينة المدارس. الثالث العهد المملوكي، هي إحدى الدول الإسلامية التي قامت في مصر بعد سقوط الدولة الأيوبية. حين استحكمت هذه الدولة راح الحكام المماليك ينافسون في إنشاء المدارس، وبدأت الحضارة الإسلامية، وظهر في دنيا الأدب والتاريخ والدين أعظم الباحثين وأغزر المؤلفين وأبرز العلماء، وقائمة أسمائهم طويلة لا يمكن تسجيلها هنا. الرابع العهد العثماني، ذهب المؤرخون عامة إلى أن الأدب العربي عانى جمودا وركودا شعرا ونثرا في العهد العثماني، لأن العثمانيين لم يرزقوا رزق العلم والفكر والأدب، وإن رزقوا عاطفة إسلامية، وجعلوا اللغة التركية لغة رسمية بها تكتب المراسلات والمعاهدات. ثم احتلت الفارسية في المحل الثاني، وأما اللغة العربية فهي في المقام الثالث. ومع ذلك لم تكن اللغة العربية لغة غريبة الوجه خرساء اللسان، فإن مؤسسها عثمان الأول أحاط بنفسه بعلماء ومشايخ، وأراد أن يجعل اللغة العربية لغة رسمية، ولكن حال دونه عقبات وموانع. والعثمانيون مع أنهم استخدموا لغتهم التركية في الأعمال الإدارية، إلا أنهم لم يدرسوا هذه اللغة جمهور المسلمين في أي مؤسسة، فاللغة السائدة المسيطرة في المدارس والجامعات عند العثمانيين كانت هي اللغة العربية. كثرة الشعر والشعراء في الدول المتتابعة، كثر عدد الشعراء في هذه العصور كثرة مفرطة. يقول أحمد حسن الزيات: لأن الأيوبيين وإن كانوا أكرادا قد تكلموا بلغة العرب وتأدبوا بأدب العرب، ولكن شعراء هذا العصر قرضوا الشعر في الموضوعات التقليدية. وقد سرد كاتب مقال الأدب العربي في عصر الدول المتتابعة أسماء عديد من الشعراء في عصر ما يسمون بعصر الانحطاط، وعلى سبيل المثال صفي الدين الحلي، وبهاء الدين العاملي، وابن نباتة المصري، والبوصيري، والشباب الظريف، وابن حجة، وابن معطوق، وغيرهم من الشعراء. أكتفي بهذه الكلمات، والسلام عليكم. وبعد ذلك أدعو الأخ محمد اشتياق أحمد ليقدم دراسته وملخصه، وليستعد عبد الرحمن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، حضرة الرئيس المحترم وأساتذة الكرام البررة وإخواني في الله، إنني أريد أن أقدم أمامكم تلخيص محاضرتين: المحاضرة 38، المحاضرة 39، وتدور مقالتي حول موضوعين: شعر المهجر وشعراؤه وخصائصه، والأغراض التي عالجها الشعر الحديث. شعر المهجر بالشعر
الشعر المهجر والشعر المهجري يطلق على نخبة من الشعراء والأدباء العرب الذين هاجروا من بلادهم إلى دول أوروبية أو إلى أمريكا الشمالية والجنوبية في أواخر القرن التاسع عشر وبداية القرن العشرين. كان غالبيتهم من سوريا ولبنان. أنشأ هؤلاء المهاجرون نوادي أدبية وجمعيات ثقافية، من أشهرها الرابطة القلمية، وهي جمعيات أدبية أنشئت بنيويورك عام 20 و900 وألف من الميلاد. والعصبة الأندلسية وهي قد تكونت في البرازيل بأمريكا الجنوبية. صارت هذه الجمعيات بعد إنشائها حركة خطيرة ووسيلة فعالة للتعبير عن استواء الشخصية المهاجرين في بيئاتهم الجديدة، ودعت إلى التجديد في الشعر شكلا ومضموما. من أبرز هؤلاء الشعراء جبران خليل جبران وميخائيل وإيليا أبو ماضي ورشيد أيوب وإلياس فرحات. خصائص الأدب المهجري: من حيث المضمون تحتوي الخصائص العامة للأدب المهجري على 7 خصائص. الأول التأمل في الحياة وأسرار الوجود. الثاني محاورة الطبيعية. الثالث الحنين إلى الوطن. الرابع النزعة الإنسانية. الخامس التشاؤم والحزن. السادس المثالية المسيحية. السابع الالتزام بأصحاب الرابطة القلمية. من حيث الشكل والأداء تشتمل على الوحدة العضوية والتعبير عن تجربة شعورية ذاتية والتحرز من الوزن والقافية والسهولة في اللغة والأساليب. الأغراض التي عالجها الشعر الحديث: مرت بالوطن العربي أحداث وظروف جعلت الشعراء يتفاعلون معها، فظهرت أغراض جديدة تلائم التوجهات الإسلامية والقومية والوطنية، وهي توجهات رأى فيها الشعراء وقودا لمعارك التحرير. من أهم أغراض الشعر الحديث: الأول الشعر الوطني، هو الشعر الذي ينظمه الشاعر مورزا مشاعره الوطنية من حب واحترام وحنين إليه ورغبة في العيش فيه. الثاني الشعر الديني والإصلاحي. لما ابتلي العالم الإسلامي العربي بأسوأ الاستدمار الاستعماري بهجماته وبغزواته الفكرية والثقافية والحضارية، فقام الشعراء مد الاستعمار وصمدوا ضده من جهة. الثالث الشعر التمثيلي، وهو قصائد تصاغ على ألسنة شخصيات ناطقة. كان من أمير الشعراء أحمد شوقي، حتى ألف شوقي 6 مسرحيات. الرابع الشعر الوجداني والغنائي، هو الذي يعبر الشاعر عن عواطفه وأحاسيسه من الفرح والحزن وما يجري بين المحبين من هجر ووصال وتذكر الأيام الحلوة والمرة، ويدخل فيها من جميع الأغراض التقليدية. واشتهر من شعراء الوجدان إسماعيل صبري وأبو القاسم الشابي والأخطل الصغير وإيليا أبو ماضي. أكتفي بهذه الكلمات العديدة. وبعد ذلك أدعو الأخ مزمل أحمد ليقدم دراسته، وليستعد عبد الرحمن بعده. بسم الله الرحمن الرحيم. رئيس الحفلة المكرم وإخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله. مقالتي تدور حول عدة محاور، منهم العهد الأندلسي وعهد المرابطين وأغراض الشعر الأندلسي. الأندلس هو اسم أطلقه المسلمون على شبه جزيرة أيبيريا أسبانيا اليوم. فتحها المسلمون العرب عام 92 للهجرة في قيادة طارق بن زياد الذي أرسله موسى بن نصير، فقتل ملك القوط لوزريك رودريك وضمها لخلافة بني أمية. وكان أول من دخل الأندلس من الأمويين هو عبد الرحمن الداخل. واختلفت سياسة بني أمية في الأندلس عن سياستهم في دمشق، حيث كانوا يترفعون عن مخالطة الموالي ويعتزون بعصبية الجنس. عهد المرابطين: قامت دولة المرابطين من 93 و400 إلى 41 و500 للهجرة بيد البرابرة عبد الله بن يوسف ثم يوسف بن تاشقين، وهم قبيلة من بربر. دولة الموحدين: حل الموحدون محل المرابطين بعد إضمحلالهم، وأول من استولى من الموحدين فهو عبد المؤمن بن علي.
دولة بني الأحمر. أقام دولة إسلامية عربية في غرناطة محمد بن يوسف بن نصر عام 35 و600 للهجرة، سميت دولة بني الأحمر، واستمر حكمهم زمنا طويلا. 3 أدوار من الشعر الأندلسي حسب التقسيم الفني. أما الطور الأول منذ عصر الأمويين حتى نهاية القرن الرابع، وفي هذا العصر يمثل الشعر الأندلسي شعر التقليد والمحاكاة للأدب الشرقي. الطور الثاني هو الحقبة التي امتدت من بداية القرن الخامس إلى نهايته. لقد عبر الشعراء في هذا العصر عن مشاعرهم ومعانيهم، وقاموا بتمثيل البيئة ومظاهرها. الطور الثالث، وقد ضم هذا الطور شعراء القرن السادس وما بعده إلى سقوط غرناطة، فشعراء هذا القرن صوروا مجتمعهم وبيئتهم وجمعوا بين التقليد والحداثة. وقد قسم حنا فاخوري شعراء الأندلسيين إلى 6 مراحل نظرا إلى التقسيم السياسي: عهد الولاد، عهد بني أمية، عهد الإمارات، عهد المرابطين، عهد الموحدين. أما عهد الموحدين نبغ فيه ابن طفيل وابن رشد وابن عربي، وأما عهد بني الأحمر في غرناطة برز فيه الوزير لسان الدين الخطيب ومحمد بن يوسف وغير ذلك. تناول الشعراء الأندلسيون جميع الأغراض الشعرية المعروفة في المشرق كالمدح والفخر والهجاء والغزل والرثاء. نكتفي بذكر 3 منها: المدح والفخر والهجاء. المدح: قد امتاز المدح الأندلسي بشيء من الرقة التي هي الطابع العام في الشعر الأندلسي، كما يقول ابن عبد ربه في مدح الخليفة عبد الرحمن الناصر: أدخلت في قبة الإسلام مارقة، أخرجتهم من ديار الشرك إخراجا. الفخر: قد انتقل هذا الغرض الشعري كالأغراض الأخرى إلى الشعر الأندلسي، ولكنه لم يبلغ إلى مستوى الشعر الشرقي. يقول عبد الرحمن الأوسط بن الحكم: آلافي بوجهي سموم الهجير، وقد كان منه الحسى أن يذوبا. الهجاء: لم يشتهر في هذا الضرب شاعر في الأندلس، ولا سيما في الهجاء السياسي، لقلة الأحراب السياسية وفقد الشعوبية. وقد عمد بعض الشعراء إلى هجاء أنفسهم كهجاء ابن حزمون لنفسه: تأملت في المرأة وجهي فقلته كوجه عجوز قد أشارت إلى اللهو. أكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا الحمد لله. وبعد ذلك أدعو الأخ عبد الرحمن مسلم ليلقي مقالته حول دراسة الكتاب الموضوعية. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد. رئيس الحفل المبجل، أساتذة الأجلة وإخواني في الله، أريد اليوم في هذا اللقاء الأدبي والثقافي أن أقدم إليكم كلمات حول اللغة العربية وأدبها وتاريخه في ضوء ما كتبه عميد كلية اللغة للدار ورئيس هذه الحفلة المباركة فضيلة الشيخ محمد علاء الدين الندوي حفظه الله ورعاه، في مجموعة وقيعة من محاضرات في تاريخ الأدب العربي. أيها الإخوة الأفاضل، إن اللغة العربية إحدى اللغات السامية الباقية إلى الآن، وهي لغة العرب قديما، تنقسم بوجه عام إلى لهجتين: العدنانية والقحطانية. نشأت هذه اللغة كسائر اللغات المعروفة عند البشر من طريق الإشارة ومحاكاة أصوات الطبيعة حسب رأي العلماء المعاصرين، ثم عملت فيه عوامل النمو والتطور كالاشتقاق والوضع والتعريب والقلب وغيرها من العوامل حتى كملت ونضجت. أما ميزات هذه اللغة فهي أن ثروتها اللغوية كبيرة، وهي لغة خالدة ولغة مهيمنة فطرية عالمية قامت بعد نزول القرآن الكريم بزحزحة اللغات الوطنية. كانت هناك سيادة اللغة العدنانية على جميع لهجات العرب، لكن بعد نزول القرآن الكريم تمت السيادة للغة قريش على جميع اللهجات العدنانية لأنه نزل بلغة قريش. وفي المحاضرة الثانية يتكلم المصنف عن دلالة كلمة الأدب لغة. أيها الإخوان، أما كلمة الأدب فهي من بين الكلمات التي تطور معناها بتطور حياة الأمة العربية. ففي العصر الجاهلي تستعمل بمعنى الدعاء والدعوة إلى الطعام. يقول طرفة بن العبد: نحن في المشتات ندعو الجفلا، لا ترى الآدب فينا ينتقر.
ونجد هذه الكلمة في العصر الإسلامي على لسان الرسول صلى الله عليه وسلم بمعنى التهذيب والتعليم ومكارم الأخلاق. يقول الرسول عليه الصلاة والسلام: أدبني ربي فأحسن تأديبي. وفي عصر بني أمية شملت المعنى الخلقية والثقافية والتعليمية، فسمي المعلمون بالمؤدبين. ونراها في العصر العباسي مع إضافة إلى ضرب من الحكم والنصائح الخلقية والسياسية. وفي القرنين الثاني والثالث للهجرة وما بعدها كانت هذه الكلمة مترادفة لمعنى المعرفة، معرفة أشعار العرب وأخبارهم، ثم اتسعت حتى اشتملت معاني الاجتماع والثقافة. وبعد ذلك وسع إخوان الصفا مفهوم الأدب، وأدخلوا فيه علوم اللغة والبيان والتاريخ والتجارب وغيرها. وأخذت كلمة الأدب تدل منذ قرنين بعد استيلاء الغرب على الشرق على معنيين: عام وخاص. فالمعنى العام للأدب يقابل كل ما أنتجه عقل الإنسان وفكره، أو يقابل كلمة literature في اللغة الإنجليزية. وأما المعنى الخاص فهو الأدب الخاص البليغ المؤثر في عواطف القارئ، الذي يعبر بتجربة شعورية عن معنى من المعاني، نحو الخطابة والأمثال والقصص وغيرها. وفي المحاضرة الثالثة يسلط المصنف الضوء على دلالة كلمة الأدب اصطلاحا وتاريخه. أما دلالة هذه الكلمة اصطلاحا فالأدب فن رفيع من الفنون الجميلة، يعتمد في إظهاره على التعبير واللغة، ويثير في نفس قارئه أو سامعه هزة وسرورا بقدر ما عندها من حساسية فنية. الأدب يمثل الحياة والإنسان والمجتمع والكون، لا ينمو بمعزل عن الإنسان كما لا تنمو الشجرة بعيدا عن الماء وغيره. ويبقى الأدب دائما لأن مصدره هو الشعور، وهو لا يتغير أبدا فضلا أن يفنى. وموضوع الأدب الحياة والإنسان والكون. أما التاريخ فهي سيرة المجتمع الإنساني واستعراض الحوادث الواقعية مع تحديد الزمن. والأدب هو نفس النصوص الشعرية والنثرية. وتاريخ الأدب إنما هو وصف لحياة الفن الأدبي ورقيه وتطوره، ورقي الأدباء والشعراء إبان عصر من العصور، وهو فرع يقصد به الوقوف على مدى الأطوار التي سارت فيها الأدب. أكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وبعد ذلك أدعو الأخ محمد أنظار عالم ليقدم دراسته وملخصه. السلام عليكم. حامدا ومصليا، أما بعد، إنني أريد أن أقدم أمامكم ملخصا نظرا يسيرا من كتاب محاضرات في تاريخ الأدب العربي. رئيس الحفلة الثقافية والأدبية وأحبائي في الله، كما أنتم تعرفون أن اللغة العربية التي اختصت بها الأمة العربية فهي تحمل تاريخا منوعا وطويلا، والتي اختص بها العرب في زمان ظهور رسول الله صلى الله عليه وسلم كانت لغة بدوية صادقة، ويؤدي صاحبها ما يختلج في قلبه من انطباعات نفسية وعاطفية نزل فيها القرآن الكريم وتكلم بها الرسول الأعظم صلى الله عليه وسلم، فحملت المعاني النفسية بصدق وصراحة، ولكونها صادقة وصريحة أصبحت مستمرة، وأصبحت بذلك غنية وصريحة، وتنوعت أحوالها بمرور الأيام وباتصالها. أيها المستمعون الكرام، هذا الكتاب يشتمل على المحاضرات المرموقة في تاريخ الأدب العربي، فإنها تحتوي على 40 محاضرة. 10 الأولى منها تعالج اللغة العربية، نشأتها ومميزاتها وأهميتها، وكلمة الأدب لغة واصطلاحا، وتاريخ الأدب وفائدته، وأحوال العرب وحياتهم الدينية والخلقية والعقلية في الجاهلية، والنثر والشعر في العصر الجاهلي، ومصادر الشعر الجاهلي وروايته، وقضية الانتحال في الشعر العربي. والمحاضرة 11 إلى 16 تبحث حول العصر الإسلامي، فتلقي الضوء على الإسلام وأثره في المجتمع العربي وموقفه من الشعر والأدب القرآني والأدب النبوي، وأثر القرآن الكريم والحديث النبوي في الأدب. أما المحاضرة 17 منها إلى 21 فهي تستعرض العصر الأموي وملامح الباردة للحياة الأموية ومراكز الشعر وبيئاته وأغراضه واتجاهات والنهضة
والكتابة الفنية في العصر الأموي، بينما تبحث المحاضرات 22 منها إلى المحاضرة 27 حول العصر العباسي وأحواله السياسية والاجتماعية والعلمية والثقافية والعقلية واللغة العربية، ومدارس النثر الفني والشعر في العصر العباسي وأبطالهما وأصالبه الأدبية. ثم تستعرض المحاضرات 28 إلى 30 الأدب الأندلسي شعرا ونثرا وتاريخه وملامحه البارزة، وكما أن المحاضرة 31 تبحث حول العصر الفاطمي والحركة الأدبية والثقافية فيه. وإن المحاضرة 32 تتناول بالبحث عصر الضعف والانحطاط في الأدب العربي. أما المحاضرة 33 إلى المحاضرة 40 فإنها تستعرض النهضة الأدبية الحديثة وأسبابها ووسائلها، ثم تعالج أسلوب النثر والكتابة باللغة العربية. أخيرا، فقرأت هذا الكتاب فوجدت أحسن مما كنت أتصور وأكثر جمالا ومعرفة وعلما بالنسبة إلى الكتب الأخرى من الأدب مما يوجد في الوقت الحاضر. وبالإضافة إلى ذلك فأسلوب الخلاب والجذاب الأخاذ الذي أغرمت به إغراما وفتنت به افتنانا راقني كل الراق وأعجبني أشد الإعجاب. وأكتفي بهذه الكلمات. قد انتهت بفضل الله ومنته قائمة المساهمين، وهذا من سعادة حظنا أننا نجد مؤلف الكتاب فضيلة الشيخ محمد علاء الدين الندوي حفظه الله بين أظهرنا كرئيس هذه الحفلة، وجميع الحضور يشتاقون إلى أن يصغوا ويستمعوا إلى قصة كتاب يحكيها مؤلفه، ولذلك ألتمس من فضيلة الشيخ حفظه الله أن يلقي كلمته الرئاسية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني الطلبة، إنني أهنئكم على ما درستم الكتاب محاضرات في الأدب العربي لفضيلة الشيخ محمد علاء الدين الندوي، وقدمتم ملخصات ودرستم جوانب مختلفة من الكتاب. فهذه خطبة جديرة بالتشجيع والتنويه والإشادة، ولذلك أهنئ الأخ الشيخ الدكتور محمد فرمان الندوي حفظه الله على عقد هذه الحفلة الجلسة. والله سبحانه تبارك وتعالى وفقه لترويج اللغة العربية وتنشيط الطلاب ليتعلموا اللغة العربية. وهذه الحفلة قد انعقدت حول الكتاب محاضرات في الأدب العربي لفضيلة الشيخ محمد علاء الدين الندوي حفظه الله ورعاه. وحينما شاركت في هذه الحفلة تذكرت أيام طلبي حينما كنت طالبا كما أنتم في هذه الأيام، وكنت في السنة 3 من العالية الشرعية. ومن سعادة حظنا أن حصة التعبير لنا كانت عند الشيخ محمد علاء الدين الندوي، فتعلمت منه التعبير، تعلمت منه الأسلوب، تعلمت منه البيان. وكذلك وفقني الله تبارك وتعالى أن أقرأ مؤلفاته المختلفة. قرأت كتابه فصل الخطاب الذي يشتمل على خطب قيمة
وتعلمت منه أسلوب البيان، وكذلك درست كتابه التعبيرات المختارة، واسمه في الأردية منتخب تعبيرات. تعلمت منه أسلوب الإنشاء والأدب والبيان، وكذلك استفدت من كتابه الذي هو في اللغة الأردية دنا قرن أول کو آواز دینا. تعلمت منه اللغة الأردية، الكلمات الأردية والألفاظ الفصيحة البليغة، واستفدت من هذا الكتاب استفادة كثيرة. فلا شك أن فضيلة الشيخ هو صاحب القلم والبيان، وهو مفكر وأديب وأستاذ ومربي كبير، فعليكم أن تغتنموا هذه الشخصية الكبيرة وتغتنموا الشيخ، تغتنموا حصة الشيخ، وعليكم أن تستفيدوا من الشيخ، لأن الشيخ وفقه الله تبارك وتعالى توفيقا بالغا لتعليم اللغة العربية وترويج اللغة العربية وتربية الطلاب على اللغة العربية، وهو خطيب وهو أديب وهو مربي وهو كاتب قدير. فنسأل الله تبارك وتعالى أن يبارك في حياة الشيخ ويوفقه لمزيد من خدمة الدين والعلم واللغة العربية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. أيها الإخوة الأعزة والأستاذان الجليلان الفاضلان المشرفان على هذه الحفلة وهذه الأمسية الطيبة، إنني أعتذر إليكم بأنني كنت متخلفا عن الحضور في هذه الأمسية لأسباب، ومما سمعت من تلخيصات الإخوة فإنني سررت أيما سرور. التلخيص يا إخوان إحدى المهارات في اللغة العربية إذا كان التلخيص باللغة العربية، والتلخيص إحدى الوسائل للتفوق في العلم إذا كان التلخيص يتعلق بالكتب العلمية. قيل في المثل المضروب: عند الامتحان يكرم الرجل أو يهان. والطلاب الأذكياء حينما يقترب الامتحان فهم يختارون الوسائل المتعددة كما يختارون في طول السنة وسائل المهارات، وهناك وسائل عديدة للمهارة في أي لغة في أي موضوع سواء يكون علميا أو أدبيا. والطالب الذي يواظب على تلخيص الكتب أو الموضوعات المدرسية فحتما ما يكون من المتفوقين في الامتحان، لأن التلخيص هو إيجاز الأفكار
بعبارات وجيزة بفقرات قليلة، واستجماع العلوم والمعارف والنكات العلمية والأدبية. ونحن في زمن الوقت عندنا قليل، الإنسان يعيش اليوم مشغولا بأموره المهمة أو بدون المهمة، على كل حال فهو دائما يكون مشغول. أقل شيء عنده فهو وقته، ليس عنده وقت. ونحن في عصر نحتاج إلى تلخيص الكتب، والتلخيص إما أن يكون بعبارة المصنف صاحب الكتاب، إما أن يكون التلخيص بصياغة وبعبارة الملخص، كلاهما صحيحان. ولكن أظن بأن في المرحلة الابتدائية الطلاب المبتدئون لا يستطيعون أن يصوغوا العبارات لتلخيص الكتب العلمية أو الكتب القصصية والأدبية كذلك، لأن تلخيص بصياغة الملخص بعبارة الملخص فهو صعب بالنسبة لنا، ولا بد أن يكون التلخيص في الابتداء بعبارة المؤلف. فهذا التلخيص يفيدك كثيرا جدا، لأنك تجمع الأساليب العربية، لأنك تجمع المفردات والكلمات العربية، لأنك تلخص الفكر الذي بينه الكاتب أو المؤلف في فقرات، ربما في فقرات أو في جملة طويلة. فأنت لابد للملخص أن يأخذ الفكرة الأساسية أولا، ثم الفكرة الفرعية إذا كان يحتاج إليه، ويترك الزوائد، لأن كل فقرة كل عبارة يجمع بين الغث والسمين، يجمع بين الأهم والمهم، ولا بد أن يأخذ الملخص الأهم أولا، ثم إذا احتاج لزيادة البيان إلى الأفكار الفرعية الجزئية ويأخذها. فلا بد يا إخوان أن نهتم بتلخيص الدروس في مقرراتنا الدراسية أولا. تعودنا على التلخيص، والذي عود نفسه على تلخيص الموضوعات الطويلة أو تلخيص الكتب، ولا بد أن تهتموا أولا بتلخيص ما تدرسون في فصولكم الدراسية، وهذا يساعدكم في أن يجعلكم من المتفوقين على الأقل، وإن لم يجعلكم من المبرزين. فأنا أبدي سروري غاية السرور وإعجابي غاية الإعجاب بهذه الأمسية المباركة الطيبة، وهي تتعلق بهذا الكتاب الذي سميته محاضرات تاريخ الأدب العربي. ما ألقيت جميع هذه المحاضرات في الجهة التي قد دعيت إليها، ولكن أكثر من النصف من المحاضرات قد ألقيتها أمام الطلبة، طلبة كلية اللغة العربية في الجامعة التي نلت الدعوة منها. ثم في هذه الفترة التي قضيناها قبل سنة، فترة فيروس كورونا، وقد اغتنمت هذه الفرصة وأتممت هذه المحاضرات كي يكون الكتاب تعريفا للطلبة الذين لا يهتمون بتاريخ اللغة العربية. تعرفون بأن
بأن مدارسنا وجامعاتنا في هذه الدولة وفي كثير من الدول الأعجمية لا يهتمون بتاريخ الأدب العربي، فلا تجد هناك من المدارس ما عدا ندوة العلماء، هذه جامعتنا، وبعض المدارس بعض الجامعات العصرية التي قد تأثروا بمنهج ندوة العلماء وهم يهتمون بمثل هذه الأشياء الأصولية. فأردت بهذه المحاضرات أن تكون هذه المحاضرات تعريفا لطلبتنا ما تتعلق باللغة العربية أصالة. ليست هذه الأمور أمورا فرعية، وإنما هذه الموضوعات الأصيلة لا بد أن نعرف عليه. وإن الطلاب الذين يدرسون في المدارس غير مدارسنا وينتهجون بنهج غير نهجنا فهم يدرسون كتابا كاملا طول السنة ما قرر في منهجهم الدراسي، ولو سألت من صاحب هذا الكتاب أو في أي فترة عاش مصنف هذا الكتاب وهم لا يستطيعون أن يبينوا، فإنه كيف يمكن له أن يستقي المعاني العميقة من النصوص التي درس في عصر من العصور؟ لا يستطيع أن يستقي منها المعاني، لأن الأدب هو انعكاس، لأن الأدب كالمرآة غالبا ما الأدب كالمرآة، وإنما نحن ندرس الأدب فمعنى ذلك ندرس تاريخ ذلك العصر الذي يتعلق الأدب به. فعلينا يا إخوان أن نهتم بمثل هذه الموضوعات، وأنا في بهجة وسرور بما أقمتم هذه الحفلة المباركة، وأرجو أن تعقدوا مثل هذه البرنامج شهريا. اختاروا كتابا قيما وقوموا بتلخيصها، فهذا إن شاء الله يفيدكم علما وأدبا وفكرا. وأشكر الدكتور فرمان، الأخ العزيز الدكتور فرمان، وإنه هو الذي اهتم بهذا برنامج المفيد. وأشكر الأخ العزيز الذي وجه إليكم الآن بكلمات جميلة، وأشكركم على هذا الحضور، وأرجو منكم أن يكون اهتمامكم إلى مثل هذه البرنامج أكثر من اليوم. وأكتفي بهذا القدر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتقدم إلى فضيلة الشيخ محمد علاء الدين الندفي حفظه الله بجزيل الشكر على أنه شرفنا بكلماته الغالية، وكذلك أشكر الضيوف الأكارم الدكتور محمد نصر الله الندفي والدكتور محمد فرمان الندفي على أنهما شرفانا بالحضور، وكذلك أشكركم على أنكم أحسنتم الاستماع وكذلك حضرتم في هذه الحفلة، فأشكركم بالغ الشكر. وبذلك تنتهي هذه الحفلة. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.